اول حاجة غنبداو بها هي la notion droit. كنلقاو جوج انواع من droit: droit objectif اللي هو القانون لمجموعة قواعد قانونية كتنظم حياة الناس في المجتمع، وال droit subjectif اللي هما الحقوق او الامتيازات اللي كيتمتع بها الشخص المادي والمعنوي. تعريف la règle de droit هي مجموعة من القواعد اللي كتنظم حياة الناس في المجتمع، واي خرق لهذه القواعد كيتم المعاقبة عليه من قبل السلطات العمومية. le but ديالها هو احترام نظام جماعي معين. la finalité اي الغرض منها هو تنظيم المجتمع والعلاقات اللي كتجمع بين الناس اللي كيكونوه. اما la règle morale او القاعدة الاخلاقية فهي التمكن من التدريب الغريزي والشخصي والسعي لتحقيق المثاليه، والهدف منها هو تحسين الشخص وتنميه الضمير. اما la règle religieuse القاعدة الدينية فهي مصدر ديالها الهي، والهدف ديالها هو تنظيم العلاقات بين الانسان والرب ديالو والعلاقات اللي كتجمع بين افراد المجتمع. le but de